السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في سلسلة شرح طريقة العمل على برنامج مداد المحاسبي. في هذا الفيديو سنتعرف على طريقة تسجيل وحدات الأصناف وكيفية التعامل معها على البرنامج. على سبيل المثال، لو كان لدينا صنف اسمه سكر، وحدة البيع 1 كيلو، ووحدة الشراء باكت 10 كيلوغرامات. نبدأ بتسجيل الصنف من ملف الأصناف. نكتب رقم الصنف وليكن 1 اسم الصنف سكر. بعدها ندخل على الوحدات ونختار أول سطر ونضغط عليه لكي يظهر معنا بالأعلى في سطر الإدخال. يمكننا كتابة رمز الصنف أو الباركود الخاص به إن وجد، فيمكننا تسجيله، أو يمكننا تركه للبرنامج ليسجله تلقائياً. الاسم العربي هنا سنسجل سكر 1 كيلو. يمكننا تسجيل السعر أو نتركه للتسجيل يدوياً. عدد الأجزاء بالحبة. دائما نسجل الصنف بأقل وحدة للبيع، بمعنى أنه عندنا السكر 1 كيلو يأتينا في باكت 10 كيلوغرامات. عندما نبيع السكر نبيع 1 كيلو، فبالتالي يفضل أن نجعل عدد الأجزاء هنا مقابل لأصغر وحدة موجودة في الصنف، وأصغر وحدة في هذا الصنف السكر هي 1 كيلو. ونبدأ بتعريف البرنامج بأن السكر أو هذا الصنف أقل وحدة فيه هي 1 كيلو، فيكون أمامها رقم 1 وتكون بأول سطر. يجب أن تكون بأول سطر في البرنامج. نضغط زر الإدخال وننتقل إلى الوحدة الثانية والتي ستكون باكت 10 كيلوغرامات. وسنذهب عند عدد الأجزاء بالحبة ونعرف البرنامج أن هذا الصنف، الوحدة الثانية من هذا الصنف، تتكون من 10 حبات من الوحدة الأولى. الوحدة الأولى كانت كيلو، فبالتالي الوحدة الثانية ستكون 10 كيلوغرامات. فنكتب 10 كيلوغرامات هنا ونضغط حفظ ونبدأ بالتعامل على الصنف. نبدأ بالتسجيل بالشكل الثاني. نفتح فاتورة مشتريات، نسجل رمز الصنف، الكمية وليكن 100. نختار وحدة الإدخال وهي غالبا تكون أكبر وحدة لدينا، باكت 10 كيلوغرامات، وليكن سعر الشراء 100 ريال للباكت، ونضغط اعتماد. أصبح لدينا في المخزن 100 باكت 10 كيلو من السكر. عندما نقوم بالبيع فيوجد لدينا احتمالين للبيع، إما أننا سنبيع بالباكت أو سنبيع بالحبة. نفتح فاتورة المبيعات، نسجل 1 الكمية وليكن 1، ليظهر معنا في آخر الفاتورة على الجهة اليمنى الكمية المتاحة لدينا. عندما اخترنا أن تكون الوحدة للسكر 1 كيلو، فالبرنامج أعطاني معلومة بأن الكمية المتاحة هي 1000 كيلوغرام، وهذا هو الذي كان موجودا في فاتورة المشتريات بالفعل. قمنا بشراء 100 باكت تحتوي كل منها على 10 كيلوغرامات. نستطيع تحديد السعر هنا. إذا قمنا بتحديد أن الوحدة بالباكت ستتغير الكمية، وسيخبرنا البرنامج أن المتاح لدينا هو 100 باكت. ونستطيع تعديل السعر من هنا.
نحدد سعر البيع وليكن 150. إذا أردنا أن نسجل بالكيلو نضغط 1. الافتراضي لدينا هو الوحدة الأولى 1 كيلو 15 ريال. في هذه الفاتورة سجلنا 10 باكيتات وكيلو سكر. نضغط اعتماد ونذهب لنرى في تقارير مستودعات كيفية التعامل مع هذه الفاتورة. نختار رقم الصنف ونقوم بالبحث. في هذا التقرير تم تحديد التعامل على الوحدة الأولى والتي كانت كيلو سكر، فبالتالي أصبحت الكمية الواردة 1000 كيلوغرام. الكمية الصادرة كانت 100 كيلوغرام لأننا صرفنا 10 باكيتات. إذا ضغطنا ضغطة مزدوجة هنا وفتحنا الفاتورة سنجد 10 باكيتات وكيلو واحد من الوحدة الأولى. وإذا اخترنا الوحدة الثانية وقمنا بالبحث سيخبرنا البرنامج بأن الكمية الثانية عندنا 100 باكت، والصادر في فاتورة المبيعات 10 باكتات و1 من 10، والتي تعادل 1 كيلوغرام. إذا أردنا التعامل مع الوحدات بشكل آخر، بحيث أننا لو أردنا أن تكون الوحدة الأولى هي الأكبر أو لدينا أكثر من وحدة، فلا يجب أن تكون الوحدة الأقل هي التي سنتعامل بها مثل ما كان في السكر. يمكننا ضرب مثال آخر. يمكن لهذا المنتج أن يأتيني على أكثر من وحدة، ولتكن الوحدة الأولى عبوة أو نقول باكت تحتوي على 4 عبوات كل منها 250 جراما. سنضرب هذا المثال كالتالي: إن هذا الصنف يأتي على 3 وحدات، عبوة 250 جرام، الكرتون وليكن فيها 20 باكت، كل باكت فيها 4 عبوات 250 جرام. وسيكون المثال التالي أن الباكت هو وحدة البيع الرئيسية. سيتم تسجيل الصنف كالتالي: سنجعل الباكت 4 عبوات ووحدة البيع الرئيسية سنجعلها 1. وسيكون لدينا العبوة 250 جرام هي الوحدة الثانية، فبالتالي يجب علينا إعطاء معلومة للبرنامج أن هذه العبوة هي ربع الوحدة الأولى الأساسية التي توجد لدينا، والتي كانت عبارة عن 4 عبوات. فسيكون عدد الأجزاء التي لدينا ربع. أعطينا معلومة للبرنامج أن العبوة هي ربع الوحدة الأولى الموجودة لدينا. الباكت عبارة عن 4 عبوات، فالعبوة هي ربع الكمية، وهذا في حالة إذا جعلنا الباكت هو الوحدة التي سنتعامل بها دائما، ونادرا ما سنبيع بالكمية 250 جراما. وننشئ وحدة ثالثة وهي الكرتون. الكرتون تتكون من 20 باكت. سنسجل أنها 20 لأننا حددنا أن الوحدة الأولى عندنا هي الباكت. فإذا كانت الكرتون تتكون من 20 باكت، سيكون عدد أجزاء الحبة في الكرتون 20. لتصبح الأرقام لدينا هنا هي: أن الباكت التي نتعامل بها دائما وغالبا ما يتم التعامل عليها والبيع بها، يليها العبوة وهي الوحدة الأولى سيصبح أمامها 1. الوحدة الثانية هي 250 جراما وهذه هي ربع الباكت فسنجعل ربع.
الوحدة الثانية هي 250 جراما، وهذه هي ربع الباكت، فنسجلها ربع. لدينا هنا الكرتون يأتي فيها 20 باكت، فنكتب 20. بنفس الطريقة التي تعاملنا بها مع الصنف الأول، بإمكاننا عمل مشتريات أو رصيد افتتاحي أو سند استلام. دخول مشتريات. الصنف رقم 2. نحدد الكمية ولتكن 50. نحدد وحدة الشراء والتي ستكون غالبا أكبر وحدة لدينا، وهي الكرتون. سعر الكرتون بإمكاننا القول 200 ريال، ونضغط اعتماد. نتعامل مع الصنف. نقوم بعمل فاتورة مبيعات، ثم نحدد رمز الصنف 2، الكمية 10، ونحدد وحدة الصرف. إن كانت باكت ستظهر لنا الكمية المتاحة منه 1000 باكت، لأننا قمنا بشراء 50 كرتون، كل كرتون فيها 20 باكت، فبضرب 50 في 20 ينتج لنا 1000 باكت. إذا أردنا أن نبيع عبوة 250 جراما، فنحن قمنا بشراء 50 كرتون، كل كرتونة فيها 20 باكت، كل باكت فيها 4 عبوات، فستكون الكمية المتاحة 4000 عبوة بحجم 250 جراما. سعر البيع وليكن 10. نختار نفس الصنف مرة أخرى ونغير الوحدة وليكن 20. 20 باكت هي الوحدة الأولى، ونضغط اعتماد. نذهب للتقارير. نختار رمز الصنف. نقوم بعمل بحث على الوحدة الأولى وهي الباكت. نحن قمنا بشراء 50 كرتون في 20 باكت ب1000 وحدة. في الكمية الصادرة قمنا ببيع 10 عبوات 250 جراما. 10 عبوات على حساب الوحدة الأولى هي 20، والتي فيها الباكت يحتوي على 4 عبوات. نحن قمنا ببيع 2 باكت ونصف. 2 باكت ونصف يحتوون على 10 عبوات 250 جراما. نفس الأمر قمنا ببيع 20 باكت، والباكت هي الوحدة الأولى، فبالتالي ظهر معنا 20 باكت. إذا قمنا بتعديل الوحدة وجعلناها الوحدة الثانية وهي العبوة 250 جراما، وقمنا بعمل بحث، فسيظهر لنا أن الكمية الواردة لدينا 4000 عبوة 250 جراما، وهي الوحدة الثانية. في الكمية الصادرة والتي هي فاتورة المبيعات قمنا ببيع 10 عبوات 250 جراما، فظهر معنا أننا حددنا الوحدة الثانية التي هي 10 عبوات. بالنسبة للباكت قمنا ببيع 20 باكت في 4 عبوات للباكت، يعني أننا قمنا ببيع 80 عبوة 250 جراما. وهذه كانت طريقة تعامل البرنامج مع الوحدات بالتفصيل.